السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض بقلمه او شنطه ميك اب. هستخدم فيها خيط مكرميه سلسله. الخيط ده سمكه وسط، مش تخين قوي. هستخدم معاه ابره 4 ملم، ينفع تستخدمي 4.5 وينفع تستخدمي 5. لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في المقلمه، وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقه العمل. هبدأ بعقدة بداية وهشتغل 26 سلسلة. اشتغلت 26 سلسلة، هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الغرزة كده نص حلقة هشتغل فيها غرزة حشو. هكمل كده لحد ما اوصل لاخر غرزة في السطر، يعني هشتغل 26 غرزة حشو. كده اشتغلت 26 غرزة حشو. هرتفع سلسلة عشان اعمل السطر التاني وهلف الشغل، وهشتغل تحت الحلقتين. في اول غرزة بتقابلني هنا هشتغل غرزة حشو، اللي بعديها هكمل كده لحد ما اوصل لاخر السطر 26 غرزة، وهرتفع سلسلة وهلف الشغل لحد ما اشتغل 14 سطر ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 14 سطر. هبدأ دلوقتي احاوطها كده بغرز الحشو. اخر غرزة اشتغلتها في السطر هرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. السطر اللي بعده ده على طول هشتغل غرزة حشو، وفي كل سطر هنا هشتغل غرزة حشو. وصلت هنا لأول غرزة في السطر، هشتغل فيها غرزة حشو تحت الحلقتين، وهرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل برضو غرزة حشو. وصلت لآخر السطر. في الغرزة الأخيرة دي هشتغل غرزة حشو وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو. وهكمل هنا في السطور دي في كل سطر غرزة. كده وصلت لحد آخر غرزة. هشد الخيط كده كده. خلاص انا خلصت القطعة وقفلتها. هشتغل منها قطعة كمان بالظبط.
وهشتغل قطعة بنفس عدد الغرز 26 غرزة، بس ارتفعت 10 سطور. هنا ارتفعت 14 سطر وحوطتها بغرز الحشو، هنا ارتفعت 10 سطور وحوطتها برضو بغرز الحشو بالشكل ده. هبدأ اجمع الجيب في القطعة اللي هتبقى في الامام. كده خلاص انا خلصت ركبت الجيب في القطعة اللي في الامام. هبتدي اشتغل على القطعة اللي في الخلف. هشتغل على الحلقة الخلفية، هسحب خيط وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو. دي اول غرزة معايا في السطر، هحط فيها علامة، وبعد كده هشتغل في الحلقة الخلفية في كل غرزة بتقابلني. كده خلاص اشتغلت السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية لحد ما وصلت لأول غرزة اشتغلت فيها في السطر. هشيل العلامة وهشتغل تحت الحلقتين بغرزة منزلقة. كده انا قفلت السطر وهرتفع سلسلة، وتحت الحلقتين هشتغل غرزة حشو، ودي اول غرزة في السطر هحط فيها العلامة عشان ما تلخبطش. بعد كده تحت الحلقتين في كل غرزة هخلص السطر كله واجي هنا عند العلامة اقفل بغرزة منزلقة وارتفع سلسلة واشتغل سطر جديد لحد ما اعمل عدد سطور، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. ارتفعت 4 سطور، اول سطر في الحلقة الخلفية وفوقيه 3 سطور تحت الحلقتين. كده خلاص هسحب الخيط بتاعي ده هاجي هنا من الجنب كده وهعد 1 2 3 4 5 6 7 8
احط في رقم 8 دي علامة، وهعد من هنا 1 2 3 4 5 6 7، ورقم 8 هحط فيها علامة. هنعد هنا هنلاقي معانا 10 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ال10 غرز دول هنشتغل عليهم سطرين غرزة حشو. كده خلاص خيطت السوستة في الجنب ده، خيطتها كمان في الجنب التاني بنفس الطريقة، وعلمت طبعا قبل ما اخيطها علمت وسبت من هنا نفس عدد الغرز اللي سبته من هنا، واشتغلت هنا 10 سبت هنا مكان ال10 غرز حشو بالظبط، اللي هو مكان ال10 غرز حشو دولت سبتهم عشان هخيطها، وخيطت السوستة بنفس الاتجاه.
كده حبايبي اكون خلصت المقلمه معاكم. تنفع مقلمه وتنفع شنطه ميك اب. ولو عايزين تعملوها محفظه بورتوفيه بتخيطوا السوسته من اول هنا عشان تبقى الشكل ده بس، يعني ما تفتحش لحد الاخر. المقلمه ما اخدتش معايا خيط كتير، اخدت بكره واحده بس، وده اللي اتبقى من البكره، يعني اخدت حوالي 220 جرام مكرميه سلسله. يا رب يكون الفيديو عجبك. لو الفيديو عجبك ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في المقلمه وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.